اليوم راني جيت لزيارة مفاجئة لأخونا السيد رضا تبحريتي. كما راكم تشوفوا جينا عنده للمنزل وجينا في هذه الزيارة الخفيفة. هذا السيد اللي راه منذ سنوات، راه تقريبا 13 سنة وهو ملقي في الفراش، وحتى وما تلقى حتى إعانة ولا حتى مساعدة من عند السلطات، غير من عند الحباب يجيبوا له الدواء، عاونوه، يكثر خير المحسنين. السلام عليكم السيد رضا. وعليكم السلام. كيف راك داير؟ لاباس؟ الحمد لله. الاحوال تاعك الشخصية؟ هناك رياض تبحريتي، l'âge 39. كنت في الميدان الفني من 97 هكذا، في الاطار المسرحي، اطار عاود مشيت للخارج درست شوية، عاود فن مساعد الاخراج، عاود يعني toujours في الاطار في الميدان الفني. ومن بعد مع مرور السنوات يعني مرضت من ظهري، واضطريت ندخل المستشفى. ولهذا وكنت درت عملية جراحية تاع الغضروف hernie discale في عيادة خاصة، وكنت ضحية خطأ طبي. من هذاك القيس وانا مريض الى غاية اليوم، وانا souffrir يعني jusqu'à maintenant مازال ما لقاو يعني التشخيص exactement ce que j'ai exactement comme maladie. c'est-à-dire المرض تاعك مازال ما حدوا المرض تاعك، مازال ما عرفوا واش عندك. التشخيص ما ندارش يعني مع jusqu'à maintenant واحد التشخيص واحد 20%. هذا. السيد رياض، احكي لنا كيفاه راك تشري هاد الدواء تاعك، les médicaments اللي راك تشربهم، هاد كيما راكم تشوفوا معنا في الفيديو، ها هما الدواء اللي راهم هنا عند السيد. عندي دواء القلب، عندي دواء يعني تاع الضغط، عندي دواء تاع les antidouleurs، عندي كل بصح est-ce que راك ما عنديش عندك الدعم باش توفر؟ ما عنديش صراحة، كلشي راه حابس صافي أكثر من 10 سنوات. ما عنديش بطاقة الشفاء، وما عنديش يعني منحة العجز، يعني العجز يعني les pensions d'invalidité ما عنديش، ما عند la CNAS. Mon dossier راه كان في la CNAS ça fait 7 ans، هو في la CNAS، من بعد ils m'ont refusé sans aucune base. ما على باليش علاش ils m'ont refusé، ما عطاونيش mes droits. و غير المحسنين هما اللي زعما يعاونوني بالدواء فقط، هذا ما كان. Sinon ما عنديش هاد les j'ai pas de ressources. راني في 13 سنة وانا souffrir، وانا طريح فراش بزاف يعني، وانا نكتب في البراوات و les lettres، ولكن sans aucune réponse. انا اتمنى من السلطات المحلية، من والي ولاية وهران خاصة، من والي ولاية وهران خاصة، ومن وزيرة الثقافة حاليا، ومن حتى رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون، زعما يديروا لي prise en charge pour cette opération à l'étranger، parce que هاد l'opération ما كايناش هنايا، ما n'existe pas، ما كايناش هاد l'opération في الجزائر، وخاصني ندير l'opération هادي، sinon نقعد متعلق غير بالدواء، والدواء هذا راه يهلك لي الكبده، ويهلك لي les reins، ويهلك لي كاع. C'est pour ça ماذا بيا نقص على روحي وندير هاد l'opération. هذا هو هي الامنية تاعي، ماذا بيا être pris en charge، voilà avoir les prises en charge كيما انا كيما les autres، voilà.